مراكش البارح طلبات. شو اودي، انا البارح شفت هذاك الشيء، honnêtement، صراحة الله، هذاك الشيء ماشي مثلش مراكش. صراحة الله، طلابه عشيري فين ما مشيتي غتلقاهم، والله يكون في العوان. وما غاديش نهضر انا على الطلابه، حيت كل واحد اخويا والظروف ديالو، انا ما تنعلمش. غير هو كاين اللي داير طلابش كامين. حنا ما مراكشين ما دايرينش بحال هكاك اخويا، اسمح لي، حيت شفت بعض الصفحات وبعض بنادم واي واحد تيقول مراكش دايرة بحال هكاك، راك ما عرفتش حتى لعبه. مراكش ماشي هي جامع الفنا، مراكشين ما تيمشيوش لجامع الفنا. باش نعطيك هاد اللعبة، انا ساكن في مراكش، ما تمشيش لجامع الفنا. مراكش اكبر من ذلك معلم. جامع الفنا مخلطين فيها الجنسيات ومخلطين فيها، ماشي مراكش هاديك عشيري. ولا التصحيح ولا هاد اللعيبة هادي، فهمتيني؟ انا نقولها لك، هاد اللعبة هادي انا بقات فيا الحال البارح وطلع لي الدم، فهمتيني؟ حيت عشيري كاين واحد النوع ما تيمثلش مراكش. مراكش كبيرة علي. انا بعدا انا وليت تنحشم، ماشي وليت تنحشم، وليت تنمرق، حيت مراكش كبر مني. مراكش الحقيقيه، ماشي هاد مراكش اللي تتسوق لها دابا. حشوم، انا تهضر معاكم دابا كمراكشي قح، انا با ولد بابايلان، واللي قال شي لعبه نجي ندوي معاه، ما كاينش المشكل. مراكشيين الدراري ماشي حنا بحال هكا. مراكش الدراري ماشي هذيك الصوره، فهمتيني؟ ماشي لا جاو ثلاثة ولا اربعة الانواع ولا خمسة بانوا في ال live بحال واحد الياس تقولوا مراكش كلها هكاك. غلط، تعميم لغة الجهلاء. فين ما مشيتي في اي مدينة في العالم كاين. جامع الفنا مدينة سياحية بالرجوله. انا بقى فيا الحال بالرجوله، فهمتي؟ انا بقى فيا الحال، شفتي العباد ضروني بالرجوله، فهمتيني؟ هادشي اللي كاين. كاين شي وحدين دوك تطلابت ودوك تيسقوا وشري ليا. لا خويا، اسمح لي، تنعرف انا ناس مراكشيين خويا بنفسهم تيمشي معلم تيخدم في l'artisanat، تيدخل 50 درهم، 100 درهم، ما تيقولها حتى شي واحد. نعرفهم مساكن تيضربوا تماره، تلقى تيدير ما في دار الدباغ الجلد. يعني الدري باقيش تعمموا. اسمح لي، فين ما مشيتي في المغرب كاين حجر وطوب، وما فين ما مشيتي في العالم. انا عممتي انت راك راسك خاوي، راك جاهل، راك ماشي هو هذاك بالرجوله. ولا باقيش انا تلصقوا ليا صورتي مع مراكش. مراكش كبيرة عليا، مراكش كبيرة عليا، وتاريخها كبير عليا، وفرقتها كبيرة عليا. انا هي واحد الجزء صغير من هاد المدينة هادي، فهمتيني؟ انا مراكش كبيرة عليا. نحاول نكون في ذاك الكادر ديال مراكش باش نمثل مراكش، ما خويا مراكش كبيرة عليا، اسمح لي. مراكش مدينة ديال الجود، مدينة ديال الكرم، مدينة ديال الناس زوين. خلينا داكشي تاع الدعاره وبنادم خويا، راه فين ما مشيتي دابا كاينه الدعاره، وفين ما مشيتي كاين الحماق. باش نقولوا من الاخر، السلام عليكم، ما تنبيش ندخلوا دوك الالفاظ. مراكش ديال بصح راه ماشي هي هادي. مراكش ديال بصح فين ما مشيتي تاكل، اللي مشيتي يضحك معاك، اللي مشيتي زاتي. بقى فيا الحال فاش شي واحد تيقول لي هاد الهضرة هادي، فهمتيني؟ نقول لكم الصراحه، جامع الفنا تيمشيو لها اصلا هي les touristes، وداكشي اللي شفتو واقيلا البارح راه عشور القبايل. انا نهضر معكم كواحد vrai.